سلام نعخم يخونا بملاكورنا تعلم كينكم على طبي حبريتات دقل زينات كتاتلو فتوات تعذبتي نقدم 16 حسن كلتاش عن 10 شمنتن عامة مرات زوارنا يام الزينات حيزنا قريبنا لنا نسألنا مكة لكم بمعدام بقادتنا بزرزر زينا كناس قراكم باتي فلما زينا نانتن جمر وجلة درادرتي سلام حوحاتنا بعد سابا كم ذاته وناتقلت يركب حوحاتنا سلام تدرادر وجلة أبا فزاز ما سمع سلام بريتوريان أبا كالوت وانا وجودياتن نبا مخخار بعد سابا تيلو اتي تدرادر وجلة لومي مسنا أفريقيا حبرت فليلو أوليسونغن أبو سانجو مسنا بار بريزيدانتي كينيا هرو كينياتن كالوت العلو تدرادرتن كما كريو نحوحاتنا سلام تدرادر وجلة أبا بريتوريان زتفر زلاغنا سلام سمع أفزازمان أب كالوت وانا وجودياتن نم مخخارنا بعديس أباتيلو أتي تدرادر وجلة لو مدحر قطري مثل علوت هدرادرتي سلام أبزقبر رزته كسات فمخانو أتي حبريتا ملاخيتو بمسارة زوز حبريزات ومن تدرادرتي مثل أفريقيا حبرت أفريقيا فليلو نبر بريزيدانت نيجيريان أوليسونغن أوبسانجو مثل نبر بريزيدانت كينيا إهرو كينياتان كمون مثل كالوت العلوت هدرادرتي سلام بحبر بمخان أفتنا سلام سمع أفزازما كمخرو يوم تباهيلو تغليز لهم زي أبادي سابا زقابر وزت دحري مزوزامو دما توما درادرتي نناي ملكتان توستخزتن أبا كتما مغلا كقوعازو مخانم أفتوم ني حابريتا منجتات تغليز لهم بتمساسالي زينا أوليسونغن أوبسانجو مثل بومبر كوميشن حبرة أفريقيا أبديس أبات ذاتي مالو فليلو حبرة أفريقيا أوليسونغن أوبسانجو مثل بومبر كوميشن حبرة أفريقيا محمد عادي يوسف أبديس أبات رخيبم زي ذات زي أب مونغو فيدرال منغست إثيوبيان حوحات زلوطري أب زي قدد الأوان زي تقايد مخانو تقليزو أب مونغو فيدرال منغست إثيوبيان حوحات زلوطري أب زي قدد زلوان نا أفريقيا حبرة فليلو أوليسونغن أوبسانجو مثل بومبر كوميشن حبرة أفريقيا محمد علي يوسف أبا بيت صحفتهم تزاتيوم أفريقيا حبرتها بزوز حاصير مجلسي كلتيوم وغناتها بزواون هوراون قديات حساب كم زيت الواوتو انتحبرون زرزر حابريتا هابن أبو سانجو أبز حلف ورح قنبات داقم زيتوهم حلفنتي قندي تلوخو بستي أبا سمين إثيوبيا زغز الوطري زيتا أساسر مخانو نايتزاتتا تنتنتي قلزو اتوم فليلوخ أبز حلف ورحي سنة نابا مغلب مقعز مسم رح تيتكلل زتكايدوم زنبرون تخانون اتوترقن دحرت عدتون ناقرد مغزالو تحبيرم أب تكال مصنعتي تصطتا ISS لعلوي مرمار زخونه موززو اوكيلو ندوچ بيلي ابزها وريتو نيزوان نيوسانجو حلفنا تفتيني قدم زبلصه بلحتن استراتيجين اكايدان زحتت مخانو غليزو تومت درادرتي نفت مسرح دردر قدم متاو مكلتيوم وغنات اب موداتا كبصحلو زدلو نطوي انتاي مخانو مللاي يغبا ناي مغلف فايل دما عبي فتنا كخونم يكبل غليزلهم حوحات بزمرحو منغست تግራይ زتفرم ناي باسبورت አገልግሎት ተቀባልነት ከም ዘይብሉ ኢሚግሬሽን ኢትዮጵያ ገሊጾም አገልግሎት ኢሚግሬሽን ኢትዮጵያ በጊዜው መምሕዳር ዘይተጻሐፉ ናይ ትግራይ ዶክመንትታት ከም ዘይተአናገደ ፍሊጦ ካብ ትግራይ ዝወጹ ዜጋታት በጊዜው መምሕዳር ማህተምን ሄዲንግን ዘይተጻሐፉ ዶክመንትታት እንተሒዞም አገልግሎት ኢሚግሬሽንን ዘይግነትን ኢትዮጵያ ከም ዘይተአናገዶም ተሐቢሮም ልደት ካርድን መለለይ መንነትን ሓዊሱ ኩሎምን ፓስፖርት ዘድሊ ዶክመንትታት ናይ ጊዜው መምሕዳር ማህተምን ሄዲንግን ዝዓረፎም ክኾኑ ከም ዘለዎም ተገሊጹ ብሄራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ ዝብል ሄዲንግን ማህተምን ዘለዎም ዶክመንትታት ፌደራል መንግስቲ ስለ ዘይፍለጡ ግልጋሎት መሃብ ምእጋዱ ተሐቢሩ ካብ አገልግሎት ኢሚግሬሽንን ዘይግነትን ኢትዮጵያ ፓስፖርት ንምውጻእ ይኹን ካልኦት ግልጋሎታት ንምርካብ ካብ ትግራይ ዝወጹ ዜጋታት በጊዜው መምሕዳር ዘይተጻሐፉ ዶክመንትታት ሒዞም እንተወጽኦም ተተካል ከም ዘይተአናገዶም ካብቲ ዓውድ ዝወጹ ሓበሬታታት የረዱ ኣብ تعود ጉዳያት ብምፍጻም ዝነጥፉ ሰብ ሞያታት ከም ዝገልጽዎ ልደት ካርድን መለለይ መንነትን ሓዊሱ ኩሎም ፓስፖርት ዘድልዩ ዶክመንትታት በጊዜው መምሕዳር ማህተምን ሄዲንግን ክጽሐፈሎም ተባሂሉ ካብ ወጻኢ ብሄራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ ዝብል ሄዲንግን ማህተምን ዝዓርፎም እንድሕር ኮይኖም ግን ተጽዋውዓ በፌደራል መንግስቲ ስለ ዘይፍለጥ ትትካል ንኸምዚኦም ዝበሉ ዶክመንትታት ዝሓዙ ተጋሩ ግልጋሎት መሃብ ኣቋሪጹ ይርከብ
بخالي زينا حيلتات فانو تجراين أوروميان نمنجست أبي أحمد مودا حبر أو جنباري فترة مهلاهم صبصاب فرست بوست أفريقيا قالعهم مع خان زينا فرست بوست أفريقيا بزغرب صبصاب أبي إثيوبيا زينك ساعوس عطوات حيلتات فانو تجراي أوروميان كالوت زواتاتن نمنجستي قدما مينستر أبي أحمد كاب سلطان مودا حبر أو جنبار نمفتار زعل مزتي كايدو كمزلوا فليتهم أتيزته زغرب زلو بأبو مبر حقرو من قصغاس فانو أمحارا بزخونة زمني كاسي مخانون تمع خان زين حبيرو زمني كاسي كمزبلو عبيتي قجلتات فانو أبي تحت حد إز زيتت أرنفو خوينم بوحدو شعات زخون عضوات ودبات دما بحبار المسرح زيتا كايدوم يوم زي متحببار بوغ انتلات رقاقيزو أبي إثيوبيا زلو كنتات كوينات عابين هندبتاون لوطي كام زمنس تيز أبي يرد حيلتات فانون تقراين كابي كلتشحن عشران كسابي كلتشحن عشران كلتن أبي زي تخايد دماو كينات تقراي أبي زي تفلالي جنبارات زيتواغو ناي قدم صلات يوم نيرم حزقن بالعلم منجست أبي حمد زلوم حبرا وقرحنتي نزوم ناي قدم تتعررت حيلتات أبي حدا بوليتيكا ومسمار كم زمزام تقليزو زي حدوش معبالة بغازيتنيا إليسن لغرانج أبيلو زغرب خوينو أبي تقراي داقماي وطري يرى أبي زلو الأوان عطوقات فانو أبي ملاك للمحارة متقعتهم أبي زغط زلو زلو جزيان كمون أبي أوروميا بعطوقات زكاير زلو كينات أبي زي هادر زلوان زي سماع زلو مخوان قليزهم يخون مبارك ساب حجي تومي شوحات قجلتات ملو بملو نابا سرح زعاتو حبرا وتشادرو إز كمز مسرتو زرقاقز بوغ إزوز أمرتو عيهلان زبالة فرست بوست أفريقيا تي أب إثيوبيا بتناصل زكاير زنبرا قونس قنا حجي ناب حادكس امبار يجمر كمزلو زملاختي قبل عرديوم بخالي زينا أبي نخطف إثيوبيا كتفرس عيدلن قبل بوليتيكنيا جوار محمد تزاريبو بوليتيكنيا جوار محمد نسرعات أبي أحمد بصنع زي تقاوم تخون التي سرعات نملاي إثيوبيا كتفرس ويكتوقع كم زيد لقن قليزو اتحازز لو تدرا وصمدو نصر علامان مردان زي بلب مخانو سقاتي كم زلوون أيت جوار محمد أفليت الله زمن كاسيز من راحة واتف فانو بالعلن نصحان زيقاتات مغتلتن صغاين نفس مخانم ون كونينو صنع تقاوم بلصقنا زخانة بوليتيكنيا جوار محمد مثل رؤية ميديا بزي كايدوك على محتلتو أبي حمد بزللو أبي إثيوبيا سلام كله كم زي خل قليز الله طوانا جن سرعة أبي حمد نملاي إثيوبيا كتوقعان كتفرسن بفصوم فقادنيا كم زي كونن دليتون كم زي بولن أسمير لله أبي قداي وتدرو صمدو تحاتيتو أبي زهو ملاشة ناي وتدرو صمدو حق أو علامة زردو انتخانوون تحجز الله صمدو قنا نصور علامان ناي حبار مرر دان زي بولو بمخانو لعول سقاتي كم زحدرو لقليزو توساخي بزمني كاسيز مرة حايلتات عطو فانو أبي زي تفلالي بوتاتات إثيوبيا أبي العلي نصحان زيقاتات مقتلتن صغاين نافذ مهلوم بمقلازه وقيسو مالو أبي موداتاتي بوليتيكنيا بكوينات زفتح ويون زعوات زخاني خون تقام كم زيله بمحبار كلهم بوليتيكا وفلالاي بسلماوزتن بدبلوماسيا ومنقدن طرح كفتح كم زلو ومقليزم لدادي زعانات مركب إيرترا كم زيت جويت تجليسو صندوق عالم إيرترا زولو الوقت ندادي زعانات مركب بشفاط بحر تجويا كم زلات حبيرو سيبوان زيت سيمات إيرترا صندوق عالم زولو الوقت ندادي زعانات مركب إسراء أبالات سرحت نياتاتن بشفاط بحري تجويم تا مركب كابو أومان تبقيسا نبي بورت السودان ناتو عزة كلا أبي تقايمن كتما مقالا بشدشتعت وقات وريران أبي جماج بحري سوماليا كم زست وسد تملاغيتو تا مركبنا إيرترا بانديرات العلم بارنا بحق إيوانا من مخانو بقلصي زي تفلت انتخانون بمعغب أمريكا زتأقدنا إيران ندادي بزي حقو منقدي أب مقعاز زوتو ودبت مخانات حبيرو بمسارة حبريتا مارين ترافيك تا مركب نحاس إسران كلتن بورت السودان كتبزح زتمدب اللان تخانتون أب قمق بحر يمن انكلا بعطوات شفاتو بحري منقدات أقيدلو أب هندو كانو سزين كساقصني أوروبا حبرات صار مجوع مركب مشن كم زجلزو تا مركب أبي كتما مقالا يمن قرب الحق بزبل بوتان كلا شدش عطوات بشفاتو بحري ديوم وسيدم والو توم عطوات نتما بوشت تا مركب زنبرو عسرا سرحتنياتات بمقعد تا مركب نافق ماقم بحري سوماليا كم زو صدوات حبيرهم
ኣብ መወዳእታ ፕሬዚዳንት ዶናልድ ትራምፕ ዘቐመጡ እገዳ ቪዛ ብቤት ፍርዲ ተሰሪዙ። ቤት ፍርዲ ፌደራል ኒውዮርክ ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ካብ 75 ሃገራት ኣብ ዝመፁ ዜጋታት ኣንቢርዎ ዝነበረ ናይ ኢሚግሬሽን ቪዛ እገዳ ሰሪዝዎ። ዳኛ ጄኔት ቫርጋስ እቲ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ዘውፅኦ እገዳ ብግልፂ ዘይሕጋውን ካብ ሕጋዊ ስልጣን ወፃን ምዃኑ ገሊጹ። ናይ ኒውዮርክ ፌደራል ቤት ፍርዲ ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ካብ 75 ሃገራት ኣብ ዝመፁ ዜጋታት ኣንቢርዎ ዝነበረ ናይ ኢሚግሬሽን ቪዛ እገዳ ሙሉእ ብምሉእ ሰሪዝዎ ኣሎ። ዳኛ ጃኔት ቫርጋስ ኣብ ዝሃቦ ውሳነ ክፍሊ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ዘውፅኦ እገዳ ብግልፂ ዘይሕጋውን ካብ ሕጋዊ ስልጣን ወፃኢን ምዃኑ ኣስሚሩሉ ኣሎ። ብተወሳኺ እቲ ቤት ፍርዲ እቲ እገዳ ኣብ ዜግነት ዝተመስረተ ኣድልዎ ብምዃኑ ምስ ናይ ኣሜሪካን ናይ ኢሚግሬሽን ሕጊ ዝተገራጨወ ምዃኑ ኣፍሊጡ። እቲ እገዳ ካብ ኣፍሪካ፣ ላቲን ኣሜሪካ፣ ኤስያን ኣውሮፓን ንዝመፁ ናይ ቪዛ ሓተቲ ዘቃልዕ ዝነበረ እንትኾነ ንምምሕዳር ትራምፕ እቶም ሓተቲ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ጽግዕተኛ ናይ ምዃኑ ስጋት ኣለዎም ዝብል ምኽንያት ኣቕሪቡ ነይሩ። ነቲ ክስቲ ዝመስረታ ናይ ኢሚግሬሽን ተጣባቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ነቲ ውሳነ ብሓጎስ ዝተቐበሎ እንተኾይነን ክፍሊ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ግን ክሳብ ሕዚ ኣብቲ ውሳነ ዝሃቦ ሬቶ የለን። خبركم تخطات دول زينا نزي ساعات زودنا من زينات تابزي زازمنا لنا نمكتلكم مسجن